ايش بيش ماما نضال؟ الجواب ببالي. تدرين ماما، أنا ما كنت شابعة من عنده شو. هسه عرفت، إيه هسه عرفت هو ايش قد كان متحمل على مودنا. حكي شامل خلانا أحس بالذنب، خلانا أحس بالذنب. أبويا راح. تيلا ماما تيلا، وطلبي من الله.